اللهم من يرى هذا المقطع ومن ساهم فيه ومن أعان على نشره، اللهم فاغفر له ذنوبه كبيرها وصغيرها، جلها ودقها، عظيمها ودقيقها يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إخواني أخواتي أصدقائي الأعزاء، اليوم يا جماعة هنشرح إزاي نفصل الصوت عن الصورة. بالنسبة للفيديو موجود عندي ماشي، وعندي أنا 2 فيديو دلوقتي هفصل الصوت عن الصورة في كل فيديو، وإزاي أدمج الصوت مع بعضه والغي الصورة خالص، وإزاي أحفظ الاصدار الشغل بتاعي بحيث يطلع MP4 او MP3 صوت فقط، يعني مش فيديو عادي زي العادي اللي احنا بنعمل برنامج كامتازيا بنعمل فيديوهات عشان نرفعها على اليوتيوب. لكن لا، انا هحفظ هنا صوت فقط. ازاي نحفظ الشغل بتاعي صوت فقط؟ تعالوا يا جماعه نبدا كده واحده واحده. ادي اول فيديو زي ما انتم شايفين كده اهو، ده الفيديو الاولاني ماشي اهو. جيب الصوره هنا كده اهي. أنزل إليكم من ربكم ولا ماشي. طيب هنفصل بقى الصوت عن الصورة كده. هحدد دول عشان هم كذا، الفيديو ده كان متجزأ كذا جزء، واضغط كليك يمين اهو، كليك يمين واعمل حاجة اسمها ايه زي ما انتم شايفين اهو، سيبريت اوديو اند فيديو. واخدين بالكم اهو، سيبريت اوديو اند فيديو اهو. اضغط خلاص، ضغطت انا سيبريت اوديو اند فيديو خلاص. الصوت اللي فوق خالص ده الايه، الصوت اللي فوق خالص ده الصوت ماشي. طيب انا هفصل الصوت ده، حرك الفيديو ده الاول بس نحدد شويه كده، الغي كده الصوره من تحت اهو، احدد الجزء اللي تحت ده كده، واضغط كليك يمين واعمل حاجه اسمها ايه، ديليت اهو خلاص. وده الصوت بس اللي قدامكم اهو. ماشي يا جماعه، نشغل الصوت بقى لوحده. نبدا اهوت. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ده الصوت فقط اهو. طيب تعالوا نروح نعمل الفيديو التاني بقى. نوصل للفيديو التاني لازم المؤشر يبقى على الفيديو كده، المؤشر ده يبقى على الفيديو، واضغط برضو كليك يمين اهو عشان نشوف الصورة اهيت اهو، نشغل عشان نشوف الفيديو. إذا جاءتهم رسل. افصل انا الصوت خالص عن الصورة، كليك يمين وسيبريت برضو اوديو اند فيديو اهو زي ما انتم شايفين اهو، ضغطة هنا اهو. الصوت يعني التراك الفوقاني بيبقى الصوت، والتراك التحتاني بيبقى الصورة. ضغطة كده بص، عشان لو انا سحبت كده يمين او شمال بيسحب الاثنين مع بعض، لان هما الاثنين كانهم جزء واحد. عشان افكهم عن بعض اضغط ضغطة هنا كده في المنطقة الفاضية دي او في المنطقة الفاضية دي اهو، هنا كده اهو، وسحبت الصورة اهو، واعمل كليك يمين واروح لايه، لديليت خلاص اهو، وادمج الاثنين مع بعض اهو، شغل. طيب احدد، اقوم جاي اعمل دامج الفيديوهين مع بعض بقى، اقوم محدد كل الفيديوهات التراك كله على بعضه كده، التراكين اللي هو الفيديوهين، واعمل كليك يمين زي ما قلنا قبل كده، ونعملها جروب يعني نعملها كقطعه واحده اهو، وانزل لتحت التراك اللي تحت، ومن اول التراك اهو ماشي، ونبدا من اول التراك اهوت الصوت بس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. طيب ازاي بقى اهو لاخر التراك اهو صوت بس اهو. على الظالمين. طب ازاي احفظه بقى صوت بس؟ احنا كنا بنحفظ هنا من شير اهو، من شير كده كنا بنقول لوكال فايل ماشي، بيجيب لي دي MP4. بختار انا من هنا، بختار من هنا ايه الاختيارات بتاعتي، احفظه HD MP4 720 ايا كان. اجي عشان احفظ انا صوت بس اضغط على هنا كاستم بروديوسنج سيتنج، خد بالكم عشان احفظ صوت بس او كاستم بروديوسنج سيتنج، واقول له نيكست،
وبعدين هو هنا متظبط على ام بي 4 اللي هو اضغط على هنا على العلامه دي. بص كان هو بيبقى بادئ كده متظبط على دول، اروح انا على الام بي 4 دي اوديو اونلي بس هنا اهو اوديو اونلي ونيكست. وبيقول لي انت عاوز تحفظه الريت بتاعه قد ايه. الريت بتاعه هو بادئ بيديني 172 كيلو بايت سكند. طبعا انا هسيبه زي ما هو، ممكن تغير فيه زي ما انت عاوز ماشي اهو. بروجكت اوزر اند ايه اي تيون انفورميشن بيحفظه لي اهو بالبيت ريت ده. هنا بقى بيحفظه اسرع يا جماعه. شوف ده بالرغم ان هو فيديوين، لو كان بحفظهم فيديو بس هياخد وقت، لكن بالنسبه للصوت بس شوفوا اللي هيحصل. اقول له نيكست ماشي. بيسالني انت عاوز تحطه فين، المكان اللي انا هحطه فيه اهو. وهنا بيقول لي شو بروديوسنج ريزلت كذا اهو. بلاي فيديو بعد ما يخلص هيشغل الصوت على طول. اقول له فينيش. واخدين بالكم؟ شوفوا انا اهو الريندنج. شوفوا الريندرنج هسيبه لكم بس هو يشتغل معاكم، لان فيديوين ده لو صوت وصوره كان هياخد وقت كبير جدا، لكن انت هتشوفوا دلوقتي الفيديوين دول بيخلصوا في قد ايه، في مده بسيطه جدا. يبقى كده احنا برضو يعني الناس كلها متعوده او متعودين ان احنا بنعمل فيديوهات ونرفعها على اليوتيوب. طبعا الفيديوهات اليوتيوب لازم تبقى صوت وصوره، وفي ناس ممكن ترفع صوت بس ملهاش حاجه. طب ازاي انا احول بقى الفيديو اللي انا كنت عامله ده الى صوت بس؟ وعلى فكره الفيديوهين دول بتوع الشيخ احمد سيد دياب انا هرفعهم على النت ان شاء الله موجودين، بس انا حبيت ايه اشرح برضو اوريكم طريقه ازاي احول افصل الصوت عن الصوره، وازاي ادمج الفيديوين مع بعض، وازاي احولهم لصوت فقط. صوت فقط، لان انا ناوي ان شاء الله بفضل من عند ربنا يقوينا كده من سوره الاعراف. يا ريتني بدات من الاول. هجمع سوره الاعراف كلها ام بي 3 او ام بي 4 يعني ايه صوت بس. انا طبعا ده الفيديوين انا برفع كل فيديو ربع يا جماعه، يعني الفيديو الاولاني ربع الاولاني من 1 ل 30، والفيديو الثاني من 31 او من 1 او خلص اهوت لغايه 46. اقول له فينيش. بص هو اشتغل معايا على طول اوتوماتيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اشتغل معايا على طول. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. صدق الله العظيم اهو كده. بقول لي فينيش ماشي. خلص معايا الفيديو اهو ماشي يا جماعه. وكده اتحفظ في المكان اللي انا حافظه. هوريكم المكان برضه اهوت عشان تشوفوا شكله. بيرجع عمل في الاعراف. مش موجود، هو موجود هنا. المهم ان هو اتحول لصوت بس يا جماعة اهوت. ممكن يكون هنا اهو شرح كيفية فصل اهو الصوت عن الصورة اهو. 26 ميجا بايت اهو. ادي الفيديو اهو 26 ميجا واشغله اهو. اوبن ويز ايا كان وينز ميديا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ماشي يا جماعة. يبقى كده عرفنا اهو المساحة الكلية بتاعته 26 ميجا. يعني تخيلوا الفيديوين دول في الفيديو الواحد كان هيعدي فوق ال 100 ميجا كان كصوت بس 26 ميجا. انا ان شاء الله ربنا يقويني كده بعد ما نخلص سورة الاعراف. احنا بنصور ربع ان شاء الله هحاول اجمع سورة الاعراف كلها في صورة MP3 في ملف واحد بمشيئة الله. وبكده يا جماعة يكون انتهينا من الفيديو بتاعنا النهاردة.
واذا عجبكم الموضوع يا جماعة يا ريت ما تنسوش تعملوا شير وتعملوا سبسكرايب للقناة وتعملوا لايك وتفعلوا الجرس بالنسبة للأعضاء الجداد عشان يوصلكم الإشعارات الجديدة بمشيئة الله. طبعا أنا منتظر تعليقاتكم على الفيديو، إيه الجديد اللي انتوا عاوزينه بالنسبة لبرنامج كامتازيا، وأنا تحت أمركم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم يا رب من نشر هذا المقطع اجعل له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا وارزقه من حيث لا يحتسب واجعله شريكا لنا في الأجر يا رب. أخي العزيز أختي العزيزة، لا تنسوا الاشتراك في القناة، فعل الجرس واضغط على سبسكرايب، فعل الجرس عشان يوصلك كل الإشعارات الجديدة إن شاء الله. اللهم من يرى هذا المقطع ومن ساهم فيه ومن أعان على نشره، اللهم فاغفر له ذنوبه كبيرها وصغيرها، جلها ودقها، عظيمها ودقيقها يا رب العالمين. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ورزقه من حيث لا